اللهم أهل رمضان علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم وأعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن، واكتبنا فيه من عبادك المقبولين، ولا تجعلنا فيه من عبادك المحرومين الخاسرين. اللهم وفقنا فيه لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، ولقيام رمضان وصيامه إيمانا واحتسابا، ولا تجعل حظنا فيه من الصيام الجوع والعطش، ولا تجعل حظنا من القيام التعب والسهر. اللهم وأعنا فيه على أنفسنا وعلى شياطيننا برحمتك يا أرحم الراحمين.